الحمد لله الذي في خلقه شؤن وأكواب، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه الأبرار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، يا صاحب الجمال ويا سيد البشر، من وجهك المنير لقد نور القمر. رئيس الحفلة الميمونة، أساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوم هم أهل الشرك والأوثان، وأخولهم تتخبط في ظلمات الغي والبغي والطغيان. وكان الناس في جاهلية جهلاء وفي ضلالات عمياء، وكانت الأخول مصدرها الأوهام والخرافات، ويطلب العون من الأصلاب والأموات. فأنعم الله عليهم وبعث فيهم رسولا من أنفسهم ليخرجهم من ظلمات الجهل إلى نور الإسلام، حيث يقول الله تعالى: أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة وكان أكثرهم نؤية وعقلا، حيث يقول القرآن: أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة وكان أكثرهم حياء، حيث يقول الله عز وجل: إن ذلكم كان يؤذي النبي وكان عطف الكلام فيهم، حيث يقول الصحابي المشهور أنس بن مالك رضي الله عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين، فما قال لي أف ولا لما صنعت ولا ألا صنعت. وكان أعظمهم حلما، حيث يظهر من قوله: صل من قطعك، واعف عمن ظلمك، وأحسن إلى من أساء إليك. أيها الأعزة، حينما نقلب أوراق كتب السيرة نجد أن لمولد آيات ودلائل تبشر بما سيكون لهذا المولود المباركة من شأن، وما سيحسن على يديه من خير وبركة. فترعرع هذا المولود الشريف متحليا بمكارم الأخلاق، متصفا بكل فضيلة وبعيدا عن كل رذيلة، مع أنه شب في بيئة جاهلية، ولكن الله عز وجل حفظه من أضلال الجاهلية، وطهره من درسها، وزكاه من أوساخها، وكان أفضل الناس مروءة، وأحسنهم خلقا، وأجملهم عشرة، كما وصفه ناعت وحسان بن ثابت رضي الله عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. والسلام.